دي هذاك حال البايع تبع. انت على ربي قال غنى حرام خوتي، على ربي قال غنى. سلام، كيفك؟ لاباس عليك؟ والله الحمد لله، انت؟ وينك؟ ça va؟ شنو الامور؟ لا، دابا نسقسيك الدوش، انت كي تروحي la coiffeuse تخلص عليك راس واحد ولا زوج ريصان؟ لا، ما نمشيش لل coiffeuse. اه، ما تروحيش la coiffeuse، تسمع على بيها شعرك راه داير هاك. OK، والله لا نيجان اصلا ما يقبلوكش، زعما كي تروحي ما يقبلوكش. بالعكس. interdit. بالعكس، يقولوا لي انت وين تعمل فيه شعرك، خلينا نمشيو نعملوا شعوراتنا. هكا تخليه كيما هكا، ما تغسله ما ولا يقعد كيما هكا، يقعد يابس. لا نغسل ولا شيء، يقعد هكاك. بعرف بعرف. حاجه باهيه، الفايده انك تعرف. بصح كي راه واقف يا محينك، حسب بنادم، حسب بنادم راه فوق راسك ماشي شعر. شنو؟ قلت لك راه واقف، ما يزغدش ما يزغدش. فيك ما شاء الله ما شاء الله. ما وصلوش. علاش ما سيتيش Head and Shoulders والكل يغسل؟ مانيش نقولوا حتى سيبوني. ماما. oui. ماما. monsieur، oui monsieur. قلت لك علاش ما تغسلش ب Head and Shoulders والكل يغسل ولا زيت الخروع ولا زيت الزيبان؟ لا لا، نغسل بالزنباع يعني. الزنباع وين ينباع؟ والله لا الزنباع direct. صحيح. انت الزنباع وما يسلكهاش. صحيح، وشوف وشوف. ما شاء الله ما شاء الله. كيسموه هذا ال style هذا تاعك كيسموه؟ شو تسميه؟ style انت اللي شعر الاجاكس ولا شو زعما نسميه؟ لا لا. سوايلي. ساعات ساعات العبد يجي يقول كلمة. ساعات لعبت. يا بلا. ساعات لعبت. حبتوس. شحال في عمرك؟ البارح هضرنا ولا ما هضرناش؟ parce que مانيش عارف. وين تحب توصل؟ نحب نوصل فين؟ خطبك قبلي بيا؟ علاش ولا شعري ماشي كيفك؟ ما عندكش لحية. وهذه شايله اختي. ديك الدقنونة حكايتها فارغة. ماشي التقنونه، هذه لحيه mineure. كاين لحيه mineure قاصر وكاين لحيه majeure. انت كاينك تزيد الزنباعة. فهمتي؟ لا غالب، انا ربي ما عطانيش اللحيه، بس الحمد لله عطاني هذه mineure، راني نصبر فيها وصاي، لا غالب. ما يسالش. وكون نزرع اللحيه شو تقولي؟ تقولي باللي رحت زرعت وحده، تولي تعايريني، نعرف نعرف. لا لا، ما نعايركش، بالعكس نجبر لك خاطرك، يعني نقول لك وحدة كيفاش وليت جبر الخواطر. جبر الخواطر. علاش ما تسلفي لي شويه من هنا، ندير غير هنايا شويه هكا؟ ما نجمش، tellement نحب شعري برشا، ما نجمش. نسالني حتى كي يقول لي حسين نقص لك شعرك، نقول له لا حسين، خليك هكاك يا حمود ديك ساعات. بس شعرك جميل والله، اقسم بالله. هذيك كيف لي شعر تاع كرعيه، حاشاكم، شعر تاع كرعيه راه رطب على شعرك هذاك normalement يجي رطب. ها؟ شنو نقول؟ شعر تاع رجلي ايه. رطب على شعرك اللي راه الفوق. ايه، حاجه باهيه. شعرك راه يبان شغل شعر تاع بيطان. هادي شكون؟ نطلعو بعدا معنا، نطلعو هادي شكون؟ Bonsoir. Bonsoir. Bonsoir، ça va؟ عسلامة، دخلت ما مساء الخير ندوش. نور يا ماما، لاباس عليك؟ ما ديرونجيتكمش؟ لاباس الحمد لله. هنايا في chambre ورانا نحي في live. لا لا. لا، قلت بالك حتلعبوا ثنائي. لا اختي، normal، ما ديرونجيناش، علاش ديرونجينا؟ ندوشه خالتي. عيني خالتك. اصلا ندوشه كانت رايحه هي، غير انت منها جيتي، فهمتي؟ هي بروحها كانت رايحه. هي كانت رايحة. اه، كانت رايحه. سمعت بيك جاي. لا، لا، قلت لا. نطمن بيه، ما نجموش نخليه وحده، مسكين مريض شويه. ايه، ما تخلوش وحده، لا لا. اه، ما تخلوش وحده، الشير يخسر، كنت تخلوه وحده نضيع. مريض شويه مسكين. مريض شوية. دخلتش كيفاش عليه. شفتي؟ انت كي تبان لك شكون اللي مريض؟ اللي مخلي شعره كيماك ولا اللي داير بوب مريض بيناتنا؟ انت راك هو العيب، هي مخلياته وانت مغطيه، هذا ما كان. اما العيب كي راني مغطيه. ولا إيه؟ يا خوتي، عيب قال لك تغطيه. لا لا، ماشي عيب كيك مغطيه. انا تبالي العيب راه فيكم في زوج تما، parce que normalement نتوما اللي تغطوه والله. حلاحة، انا معرية، انا معريينه. ماشي راكم عاريين، راكم زلاليط فوقا. لا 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 لا، مرة زلالت. انت هاك مغطيه. présenter لنا روحك الاخت مايا. مايا من Alger، 29 ans. Je suis esthéticienne make-up artiste. اي، ما عنديش بزاف في تيك توك، غبت رحت وعاودت رجعت. تسمى انت تخدمي اللي مع c'est vrai، انت ديري دراهم parce que راه كاين community بزاف ماشي شابات، تسمى غادي كي راهم يجوا عندك كتستيكيهم. انا اللي رجعهم شابين. ما شاء الله. والله غير انا نسيت روحي. قلعتيها لي فمي، على بالك قلعتيها لي فمي parce que الانسان يقول لك كلاشيت روحي قبل ما تكلاشيني، ما تخافش. لا، parce que الانسان يبدا من نفسه normalement، على بالك كي يتغير الشعب. je sais، justement على بالي. ايا لا، راني نبعد على العين العين. اي خير خير. نبعد العين عليا. عندك. ايوا واش متزوجه، طالق، هادرين عليك، خاطرينك؟ لا، معلقه، معلقه. كاش قال يديها فيك؟ ما معلقه؟ قالش والو والو. انا زويجه، انت كيفاش معلقه؟ عندك ضحكه معلقه، كيفاش كاينه تاع معلقه jamais؟ لا لا، ما كانش اللي شاف فيا ولا كلب ما نبحش عليا. يا ما تما سمعني. قلت لك انا حالتك نضحك عليك. العدو الجيران على بالك. يا مايا. ما تجيش كيما هنا. مستمعين بينا اصل يا مايا، ريت خيتي. اه. مستمعين بينا اصل. ما فهمتش علاش انا والله. انا نقول لكم علاش، بصح مانيش نقول لكم علاش. قول لي حنبوك، غير قول لي. لا لا، ما قعدتش نقول لكم أما علاش. نموت مهنية، قول لي. même انتم تعرفوا علاش، كيفاش نقول لكم علاش؟ لا، مازال ما عرفت ولا ما عرفت. big problème، والله لا big problème. big. big problème، big big مشكل. big مشكل. ايه، والمشكل شكون يحلو دوكا؟ مشكل شكون يحلو ياه؟ ايه. كم المفتاح. انا جيت عند شوقر بالك يتنحى لي النحس. لا لا. انت راكي جايبه لي النحس معاك، وانا déjà غير النحس اللي راه فيا بزاف عليا خير، غير كبيه من جهه، كبيه الندوشه في شعرها ولا. يرحم والديك اني. يرحم والديك، ما خصهاش ما خصهاش. راكي دايرة في راسك مايون. كيلوطه راني ما اه صح، شفتوا جماعة صاي، ولينا normal، ولينا normal ouvert. اش راني دايرة خويا، واحد الحية هكا جاية طويلة على معليش معليش. ما تقوليش شنو هو المشكل. مشكل لكن نكون وحدنا نقولها لك مايا. والله. قدام العديان. ايه، باش ما يفيقوناش. ايوا، باش ما يتحلبوناش. الا قليل نحل المشكل هذايا en urgence. نحلوه ان شاء الله، نحلوه المشكل والله ما نحل يكون المشكل، لا. مشكل والله اللي نحلوه ان شاء الله. ان شاء الله يتحل. ما كاش حاجة تقعد مبلعه ديرها في راسك. كل شيء تعمل. ايوا، لكل مشكل حل، بارك الله فيك. استغفر الله يا ربي، تخمامي مخي مخي مخي. معليش، قال لك je suis responsable باش نهضر انا، je suis pas responsable باش تفهمي فيه. لا. عمري يخصك هذاك. انت خاطئ، انت خاطئ، انت ما عندك ما قلت، غير انا برك. عطيني انايا، تباني انت متزوجه، تباني هجاله فيها. ايه هجاله، وعندي زوج دراري، راجلي مات. قتلتيه؟ مات ولا قتلته بالقلطه. باين. ايه. ايوا، كي تزيد تكمل عليا انا بالقنطه. ايه، بعثوني ليك. يا ولد عمي، عبا كيبان لي زوج كيما انت نكثر روحي انا. علاه؟ parce que انا انا بروحي فيها خمسه، عندك ما دير بزوج. ايه، زعما راه تقولنا باللي زعما انا يا راكم فاهمين، زعما جايبه روحي، قلنا باللي خوتي يا بلا ما نهضر. لا لا لا، ماشي هكا. عارفك ميت، عارفك ميت. ما تموتش بصراحه، ما تخافش، ما يصالك والو. عارفك ميت. شحال فيها متر؟ واه. متر وحب عدس، متر 62. sérieux، شحال فيك؟ 62، متر 62. وبيض. وبيض وبيض، وانت شحال فيك؟ مازال ما كملتش. بعد طويل، الله يبارك. كاين ميت، بيض، زيت. بيض 40 2 3 4 4 3 2. 43 2 4.